السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم شباب؟ ان شاء الله زينين. وياكم احمد من قناة عراقي جيمر. اليوم انا فيديو جديد. طبعا هذا الفيديو اليوم لعبة رعب. الصراحة اول مرة العب هاي اللعبة، فلعبة رعب هاي. فهسه طبعا هاي سلسلة جديدة بالقناة. اذا حبيتوا هاي السلسلة تستمر، لا تحرمونا من اللايك وكتبونا بالتعليقات. يعني هاي السلسلة استمر بيها، سلاسل الرعب. يعني مو بس هاي اللعبة، عندي هواي العاب رعب على الاندرويد حاليا هسه اقدر العبهن. فاكتبوا لي بالتعليقات اذا حابين استمر بهاي السلسلة مال الرعب، لو حابين ارجع بس ب Clash of Clans و Clash Royale. فالقناة يعني القناة اذا ظلت بس Clash of Clans و Clash Royale طبعا ما راح تصير حلوة، فلازم شوي ننوع بالالعاب. فمثل ما شفنا هسه هاي اللعبة لعبة رعب، لعبة رعب. طبعا نزلتها من متجر بلاي. طبعا هسه انا اول مرة العبها، طبعا ما لعبتها قبل، اول مرة العبها هسه وياكم. نشوف والله شنو فكرة هاي اللعبة. طبعا فكرتها هي هاي اللعبة انه تدخل بمستشفى مال مجانين مهجورة، على ما ادري شنو، يعني ما ادري شو يجيب، بس المهم هو يدخل المستشفى مال المجانين مهجورة. اوه، شنو هذا؟ ميت. طبعا هسه نحاول يعني نشوف شنو ساليتها بهاي اللعبة. طبعا هاي اللعبة بيها جزء ثاني، هذا الجزء الثالث، بيها جزء ثاني، بيها جزء اول. اذا حابين نستمر بهاي السلسلة كتبوا لي بالتعليقات، وان شاء الله ما اقصر وياكم. طبعا هسه خلينا نصعد فوق هنا. طبعا هاي اللعبة مو بيها lag يعني وتقطع، لا، بس هي هاي ثقيلة، يعني مالت هذا من ادير الشاشة ثقيلة، واع ثقيلة، ما تدير بسرعة. يعني مو صوت، يعني اللعبة ما بيها lag، ما بيها lag، اللعبة عادي يمشي، كل شي ما بيها. نمشي هنا، نمشي هنا. اوه لا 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 لا، متت. لا، من هذا؟ لا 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 لا، وين ماخذني؟ وين ماخذني يا معود؟ لك طلعني وين؟ معود ابو الخير، وين ماخذني؟ سد الباب. لا يا الله، لا يا الله، سد الباب. والله خلينا نجربها النوب، نلعب النوب داس ونشوف. طبعا هاي الحلقة مجرد هيك، يعني بس مجرد اشوفكم السلاسل، يعني السلسلة اللي راح انزلها بالقناة الجديدة اللي هي سلسلة الرعب، العاب الرعب. طبعا هاي السلسلة الأولى، يعني الحلقة الأولى من السلسلة هاي مال العاب الرعب. إذا حابين نستمر بها مثل ما قلت لكم قبل، إذا حابين نستمر بهاي السلسلة كتبوا لي بالتعليقات، وأنا إن شاء الله ما نقصر وياكم. خلينا نرجع نصعد فوق. هذا اللي هسه حبسنا من الأدنى، لا مو من هنا، نرجع نلوف من هنا. هذا من هنا ميت، نرجع نلوف من هنا، نشوف والله نصعد فوق، نشوف شكو فوق. هاي معود اصعد، شبيك قمت تخاف ما تصعد؟ فوق فوق، اصعد فوق معود فوق. فوق ابو الخيرة، وين رايح؟ فوق فوق، اصعد فوق. طبعا هسه صعدنا فوق. هسه بس خلينا نشوف هسه وين نروح. نلوف من هنا، نلوف من هنا، نشوف نروح بلكت نلقى طريق فد شي من هنا. نلوف هيجي، نطب من هنا. يلا طب، يلا يا معود طب. وين؟ يلا طب. طبعا هاي منا ما اعرف شنو هاي، تقلب خضر. نشوف والله منا، نشوف شكو ماكو، نطب من هنا. طبعا مثل ما قلت لكم هاي الحلقة هيك سريعة، بس مجرد نشوف اللعبة، نستكشف اللعبة هاي ونسوي فتحة، يعني سلسلة جديدة مال بالقناة. بس هيك يعني هدف هاي الحلقة، بس مجرد أبلغكم إنه هاي سلسلة جديدة صارت بالقناة اللي هي سلسلة رعب. لحد الآن يعني هاي اللعبة لحد الآن ما بيها فد شي يخوف، ما بيها فد شي يخوف هاي اللعبة لحد الآن. مقفول هذا، مقفول هذا. نروح والله منا نشوف شنو السالفة. خلينا نشوف بالله هنا شكو. هنا هذه الساعة وقعت قبل شوية، ما افوت بعد من هنا، بس اريد اشوف هنا شكو، يعني اريد افوت هنا، شنو السالفة؟ وين؟ خلونا افوت معودين. خلونا افوت يا اهل الغيرة، خلونا افوت، وينكم؟ هاي من جاي خلونا اليوم. طبعا هذا كان نهاية الفيديو. طبعا هاي نفس ما قلت لكم يعني سلسلة جديدة بالقناة. طبعا اذا تعرفون يعني العاب، تعرفون العاب رعب، اكتبوا لي اسم اللعبة الرعب بالتعليقات، وانا ان شاء الله راح اخذها واسوي عليها فيديو. طبعا هاي اللي مجرد يعني هي كانت بس مجرد اشوفكم يعني هاي الالعاب الرعب والسلسلة الجديدة صارت بالقناة. طبعا لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة، واكتبوا لي بالتعليقات شو حابين انزل بالقناة، اي سلاسل تريدوها انزل بالقناة حاليا للاندرويد، اكتبوا لي اياها بالتعليقات، وانا ان شاء الله ما اقصر. مثل لا تنسون اللايك والاشتراك. كان معكم احمد من قناة عراقي جيمر، مع السلامة.